السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي قناة تعلم اللغة العربية. عدنا معكم من جديد ومع درس جديد. اليوم إن شاء الله غنحاولوا نديروا النص النظري للمنهج البنيوي، ولكن باش نضربوا عصفورين بحجر، لأن جاوني بعض التعاليق بحال هاد التعليق مثلا كقلنا دير لنا شي نموذج مثلا فتح لي النصوص النظرية أو النصوص التطبيقية مثلا للمنهج البنيوي. طبعا اشتغلنا على المنهج الاجتماعي، حللنا فيه النص النظري، حللنا فيه كذلك النص التطبيقي، اعطينا واحد التقديم عام حول المنهج البنيوي. اذا بما انكم كطلبوا هذا النماذج بهذا الشكل، اليوم حاولت باش نضرب عصفورين بحجر. ندير واحد التصحيح لواحد الامتحان وطني فيه نص يتحدث عن المنهج البنيوي، وفي نفس الوقت هو تطبيق للمنهج البنيوي. اذا نحن كنطبقوا على المنهج البنيوي وفي نفس الوقت نحاول ان نصحح امتحانا وطنيا. طبعا الامتحان الوطني هو ديال الدورة الاستدراكية لسنة 2017 الخاص بمسلك الآداب ضمن شعبة الآداب والعلوم الإنسانية. إذا هذا هو الامتحان المطروح في الدورة الاستدراكية لتلك السنة، سنة 2017. إذا هو كما قلنا نص نظري يتحدث عن المنهج البنيوي. إذا عليه غنحاولوا نشتغلوا ونجاوبوا على الأسئلة ديالته، وفي نفس الوقت احنا كنعطيو نموذج للنص النظري للمنهج البنيوي. إذا باش نشتغلوا على أي نص لابد ما نحترموا ما يسمى بالتصميم المنهجي للموضوع. طبعا هذا الشيء واخا هو فيه شق نظري ولكن مهم جدا، لأن بزاف ديال المتعلمين وبزاف ديال المترشحين الأحرار كذلك ما كيعرفوش كيفاش يبنيو الموضوع ديالهم، وبالتالي كيسحاب له راه خصو يجاوب على دوك الاسئله اللي كيعطيو. هذوك ما كيتسموش اسئله، هذوك غير ارشادات فقط كيعاونوك باش تبني واحد الموضوع متماسك ومتكامل. اما انت مطالب باش تبني موضوع، باش تكتب موضوع انشائي تحلل فيه ذلك النص الذي اعطي لك في الامتحان. اذا باش تبني واحد الموضوع لابد ما تحترم هذا التصميم المنهجي. هذا التصميم المنهجي كيتبنى على المقدمه ثم العرض ثم الخاتمه. الان اشنا هما العناصر الاساسيه اللي خصني نراعي في المقدمه ديالتي، وشنو هما العناصر اللي خصني نركز عليها كذلك في مرحله العرض، وشنو هي العناصر الاساسيه اللي خصني نركز عليها كذلك في الخاتمه. اذا نشوفها بشكل بسيط جدا وبعجاله. بالنسبه للمقدمه، اول حاجه لابد ما دير واحد التطير للنص اللي انت غتشتغل عليه. بمعنى غتحاول تصنف ذاك النص ضمن مثلا التيار الذي ينتمي اليه، ان كان مثلا شعرا او مثلا فنا ادبيا كالقصه والمسرح، او مثلا نصا نقديا كالمناهج مثلا. اذا لابد ما تحطه في السياق الادبي والفني ديالو. بعد ذلك كتحاول تطرح واحد الاشكاليه للموضوع ديالك. هذه الاشكاليه عباره عن اسئله يحتمل ان تجيب عنها في مرحله العرض، مجموعه من الاسئله مثلا واحد 3 أو 4 ديال الاسئله او 5. اذا كنسميها الاشكاليه. كذلك لابد من بناء وصياغه ما يسمى بالفرضيه القرائيه، بمعنى لابد ان تفترض شيئا تتوقع حديث النص عنه، باش مثلا من مورا التحليل ديالك والمناقشه يعني تثبت ديك الفرضيه الا كانت صحيحه او لا تفندها الا كانت مثلا خاطئه. بالنسبه لمرحله العرض، اهم العناصر الاساسيه اللي خصنا نركزوا عليها في هذه المرحله هي اولا تحديد القضيه المحوريه وجرد عناصرها. دابا كنتكلموا على النص النظري ديال المناهج مثلا، او النص النظري بشكل عام. مثلا هذا النص دابا حنا كنشتغلوا على هذا النص. اذا هذا النص اول حاجه غنديروا في مرحله العرض ديالو وتحديد القضيه المحوريه، بمعنى الفكره العامه علاش تتكلم بشكل عام، وكذلك العناصر ديال هذه القضيه، وكنقصدوا بالعناصر الافكار الاساسيه لهذا النص. كذلك لابد من نتكلموا على الخصائص ديال هذا المنهج. طبعا هذا الشيء كامل راه مطلوب منا. الى لاحظتوا مثلا هنا في الاسئله ديال مكون النصوص، ها انتم كتلاحظوا مثلا السؤال المتعلق بالمقدمه او العنصر المتعلق بالمقدمه. كذلك عندي مثلا في مرحله العرض تحديد القضيه المحوريه او كذا وجرد عناصرها، او مثلا واهم عناصرها الى غير ذلك. كذلك ابراز الخصائص المتعلقه بالمنهج. اذا هذه الاشياء كلها ناخذها طبعا من هذا الامتحان ومن هذه الارشادات اللي كتعطى لنا في الامتحان الوطني. كذلك غنحاولوا نبينوا الطريقه والاساليب المعتمده في عرض مضامين هذا النص، بالاضافه كذلك الى عناصر الاتساق المعتمده في النص. بمعنى اشنو هي اهم العناصر الاتساقيه التي اعتمدها الكاتب من اجل ضمان تماسك اجزاء النص وبناء فقراته بناء صحيحا متينا.
أما بخصوص الخاتمة، فأهم العناصر اللي غنتناولوها في هذه الخاتمة هي تلخيص نتائج التحليل، بمعنى من مورا ما حللنا وجاوبنا على جميع الأسئلة السابقة مثلا كنحاولوا نلخصوا دوك الإجابات ديالنا في واحد خلاصة بسيطة كتسمى خلاصة تركيبية وخلاصة عامة. من بعد غنحاولوا نناقشوا قولة الكاتب اللي تعطات لنا هنايا مثلا في السؤال الأخير ديال هذه القولة. إذا غنحاولوا نناقشوها لأن طلب منا هذه المناقشة. بالنسبة لهذه المناقشة إلا تعطات لك في أي امتحان حاول تركز عليها، لأن كيعطيو عليها نقاط بزاف. يعني مثلا في هذا الامتحان عطاو عليها 2 نقاط، إذا ما تهملهاش، ما تستهنش بها، لأنها مهمة جدا لابد وأن تناقشها، سواء تناقش بالتأييد أو بالمعارضة أو مثلا باستعمال مقارنة بين منهج ومنهج آخر. المهم لابد ما تناقش القولة ولو بشكل بسيط. من بعد غنحاولوا نبديو الرأي الشخصي ديالنا بشكل بسيط جدا حول مثلا هذا المنهج مثلا وما يتعلق به. إذا ننتقلوا للتفصيل ديال هذه الخطوات المنهجية أو هذه العناصر الثلاث اللي هي المقدمة والعرض والخاتمة. والبداية طبعا مع المقدمة. بالنسبة للمقدمة مثلا عندنا واحد النموذج هنايا كنقولوا مثلا شكلت البنيوية نقلة نوعية في مسار البحث العلمي في مجال العلوم الإنسانية، وكانت بمثابة الإرهاصات الأولية لظهور المنهج البنيوي في أوروبا في مطلع القرن العشرين، حيث انبثق من حقل الدراسات اللغوية لصاحبها فرديناند دو سوسير. بمعنى الدراسات اللي دايرها هذا العالم السويسري كانت بمثابة الإرهاصات الأولى لظهور المنهج البنيوي. وإذا كانت المناهج الأخرى هنا كنحاولوا ندير واحد مقارنة مثلا ما بين هذا المنهج والمناهج الأخرى النقدية الأخرى. نقول وإذا كانت المناهج الأخرى التاريخي مثلا النفسي الاجتماعي قد أولت اهتماما بالغا للمؤثرات الخارجية في التحليل، فإن المنهج البنيوي ركز على النص من الداخل. إذا هنا كنحاولوا نذكروا بعض الخصائص مثلا اللي كيتميز بها المنهج البنيوي. من ضمن هذه الخصائص أنه يركز على البنية الداخلية للنص. إذا قلنا ركز على النص من الداخل باعتباره نسقا لغويا مغلقا فيقوم بتفكيكه ثم يعيد تركيبه من جديد. وكانت أواخر الستينيات إذا هنا بداية دخول هذا المنهج إلى الثقافة العربية أو العالم العربي. إذا أواخر الستينيات كانت فرصة لولوج هذا المنهج عالم الثقافة العربية بفعل انفتاح. إذا هذا بعض العوامل مثلا اللي كان سبب في دخول هذا المنهج للثقافة العربية، وهو عامل الانفتاح للثقافة الغربية عموما والثقافة النقدية بشكل خاص. من بعد كنحاولوا ننتقلوا لبعض الرواد مثلا اللي اشتغلوا بهذا المنهج سواء على مستوى التنظير أو على مستوى التطبيق. نقول مثلا ومن النقاد الذين اشتغلوا على المنهج البنيوي تنظيرا وتطبيقا نذكر مثلا تمام حسان وهو الناقد المصري، عبد السلام النسدي ناقد تونسي، محمد بن رضا، حسن المنيعي، وهادو مغاربة. وكذلك نجد صاحب النص ديالنا اللي هو وجيه يعقوب السيد، الكاتب والناقد المصري المعاصر صاحب كتاب الرواية المصرية في ضوء المناهج النقدية. إذا هنا صاحب النص طبعا لا كتعرفوا انت منين بالضبط، مثلا سبق لك قريت عليه مزيان ما عرفتيش كتقول الناقد العربي المعاصر مثلا أو الناقد العربي الدائع الصيت أو ما شابه ذلك. إذا من بعد كنذكروا مصدر النص الكتاب الذي أخذ منه النص، وهو هنا الرواية المصرية في ضوء المناهج النقدية، وهو المصدر الذي اقتطف منه نص قيد الدراسة. ثم بعد ذلك كنحاولوا ننتقلوا للبناء الفرضية أو صياغة الفرضية. نقول مثلا وإذا ما انطلقنا من عنوان النص الذي جاء عبارة عن جملة اسمية قائمة على مبتدا وخبر المنهج البنيوي، طبعا الخبر هنا محذوف تقديره محتوى النص، وكذلك انطلاقا من بداية فقرة النص. هانتم إلا لاحظتوا مثلا بداية كل فقرة كنلقاو مثلا شي عبارة كتدل على مثلا الإشارة معينة إلى البنية أو البنيوية أو البنيويون وما شابه ذلك. إذا قلنا ومن بداية فقرة النص المتضمنة للمشيرات التالية مثلا المنهج البنيوي، البنيويون، دراسة العالم اللغوي فرديناند دي سوسير، كذلك النقد البنيوي والتي تحيل على درس نقدي. إذا هذه الإشارات كلها وهذه المفاهيم والمصطلحات كلها تحيل على درس نقدي قائم على مقاربة النص الأدبي بطريقة معينة. إذا من خلال هذه المشيرات كلها أفترض أن النص مقالة نقدية تعرف بالمنهج البنيوي وبخصائصه. إذا نحن سالينا فرضية، من بعد كنحاولوا نطرحوا بعض الأسئلة عبارة عن إشكالية. طبعا مسألة تقديم الفرضية على الإشكالية أو العكس مثلا نقدموا الإشكالية على الفرضية لا إشكال في ذلك، دائما حسب التعبير ديالك نتايا. مثلا في الغالب مثلا ملي كنتكلموا على صاحب النص ومصدر النص الأفضل أننا نتبعوا الفرضية مباشرة،
والعكسنا مثلا طرحنا الإشكالية عاد بنينا الفرضية لا إشكال في ذلك. إذا نقول بالنسبة للإشكالية فما القضية التي يعالجها النص. وطبعا هذه الأسئلة كلها راه كنجبدوها من هذه الأسئلة اللي تعطت لنا مثلا في الأسئلة ديال أو في السؤال الكبير ديال الامتحان الوطني. إذا هنا تحديد القضية كنقول فما القضية التي يعالجها النص، وهنا تحديد العناصر ديالها كنقول كذلك وما هي العناصر المكونة لها، وما هي الطرائق والأساليب التي اعتمدها الناقد في عرض وبسط هذه القضية. إذا هنا أعطوني كذلك بيان الطريقة أو إبراز الطريقة المعتمدة والأساليب كذا. إذا كنطرح سؤال حول هذه الطريقة. ثم بعد ذلك نقول مثلا وهل استطاع الكاتب النجاح في تقريب هذا المنهج من المتلقي، بمعنى واش استطاع أنه يقدم لنا واحد تصور عام أو شامل حول التعريف بالمنهج البنيوي وبخصائصه. إذا هنا كنكونوا سالينا المقدمة وكننتقلوا الخطوة الموالية المتعلقة بالعرض. بالنسبة للعرض أول خطوة قلنا كنبداو بها هي تحديد القضية المحورية للنص. نقول مثلا يعالج النص قضية نقدية مفادها التعريف بالمنهج البنيوي وخصائصه وطرق اشتغاله على تحليل النصوص الأدبية. من بعد كنحاول نقسم أو نفرع هذه القضية الأساسية إلى قضايا جزئية. هذه القضية أو القضايا راه كنقصدوا بها الفكرة العامة أو الأفكار الأساسية. القضية المحورية هي الفكرة العامة، والقضايا الجزئية والعناصر ديال هذه القضية هي الأفكار الأساسية. إذا نقول مثلا وتتفرع عن هذه القضية المحورية مجموعة من القضايا والأفكار الجزئية التي هي بمثابة العناصر المشكلة والمكونة للقضية المركزية للنص. ومن هذه العناصر والقضايا الجزئية نورد مثلا ما يلي، وكنحاول نذكر أهم الأفكار الواردة في النص. وبالنسبة للطريقة كيفاش مثلا نذكر الأفكار أو نلخص الأفكار، يعني كنحاول نقرأ فقرة من النص وكنحاول نخرج بواحد قضية أو فكرة معينة. إذا بالنسبة للفقرة الأولى مثلا من هذا النص اللي تعطى لنا كنلقاو أن القضية المتناولة فيه هي تقديم المنهج البنيوي مقاربة علمية للنص الأدبي، بمعنى أن المنهج البنيوي يقارب النص الأدبي مقاربة علمية خلافا لباقي المناهج النقدية الأخرى كالمنهج الاجتماعي والنفسي. القضية الفرعية الأخرى أو مثلا الفكرة الأساسية الأخرى هي اعتبار البنيويين دراسة اللغة وتعرف بنيتها الخاصة مدخلا للتحليل الأدبي. وهذه الفكرة طبعا وهذه القضية خديناها من الفقرة الثانية. من القضايا الأساسية كذلك استفادة النقد البنيوي من منظور ديسيسير للغة في دراسة النصوص الأدبية، وهذه الفكرة وهذه القضية خديناها من الفقرة الثالثة من النص. كذلك من القضايا اهتمام البنيوية بالبحث في علاقة عناصر النص الأدبي للكشف عن وحدته الكلية، وهذه القضية طبعا أخذت من الفقرة الرابعة من النص. وكذلك نجد تجنب النقد البنيوي إصدار أحكام قيمة عن النص الأدبي وتفسيره وانشغاله بكشف خصائصه. ومن القضايا كذلك نجد اهتمام البنيوية بكيفية تركيب النص الأدبي وتلاحم أجزائه، بالإضافة إلى تأكيد تميز المنهج، بمعنى الكاتب أو الناقد أكد على أن المنهج البنيوي يتميز بمنظوره وطرائقه الخاصة في اكتشاف خصوصية النص الأدبي. إذا هنا كنكون سالينا مرحلة المتعلقة بتحديد القضية والعناصر ديالها، بمعنى القضايا الجزئية أو القضايا التفصيلية والأفكار الأساسية. من بعد كننتقلوا للسؤال الموالي المتعلق بالخصائص، خصائص المنهج البنيوي. بالنسبة للنصوص النظرية حاولوا تركزوا على هذه المسألة ديال الخصائص. في الغالب فاش كيتعطى لك نص نظري سواء في المناهج أو في القصة أو المسرح أو الشعر كذلك كيحاولوا مثلا يركزوا على هذا السؤال ديال الخصائص وكيعطيو عليه حتى الجوج النقاط. إذا بالنسبة للخصائص راه ماشي الأفكار، لأن الأفكار يعني كنحاولوا نلخصوا الفكرة ديال الفقرة كلها. أما بالنسبة للخصائص ممكن مثلا فقرة واحدة نلقاو فيها بزاف ديال الخصائص، نلقاو فيها 3 4 5 ديال الخصائص. وبالنسبة للخصائص ماشي مثلا الأفكار ديال النص كلها، الخصائص ممكن نلقاوها مجتمعة في فقرتين أو في فقرة واحدة أو مثلا في واحد جزء صغير مثلا من النص وما إلى ذلك. إذا نقول وأما بخصوص خصائص المنهج البنيوي فقد أماط الناقد اللثام عن مجموعة منها باعتبارها سمات ومميزات تميز المقاربة البنيوية للنصوص عن بقية المناهج النقدية الأخرى. ومن ضمن هذه الخصائص كما وردت في النص، لأن حتى في السؤال عاطيني كما وردت في النص، إذا حتى أنا ما خصنيش نزيد مثلا حتى إلا كنت حافظ مثلا خصائص ديال المنهج البنيوي كما شفنا في التقديم السابق من غير هذه الخصائص اللي مذكورة هنايا ما خصنيش نذكرها، أنا خصني نركز على الخصائص اللي هي مذكورة عندنا في هذا النص. إذا نقول مثلا كما وردت في النص نذكره، وكنحاول نعطي أمثلة على هذه الخصائص.
نقول مثلا من ضمن هذه الخصائص القراءة العلمية للنص الأدبي، وهذا الشيء طبعا شفناه في الفقرة الأولى. كذلك الدراسة العلمية للغة النص الأدبي وتعرف خصائصها وبنياتها الخاصة. كذلك من الخصائص اعتبار اللغة بنية تحكمها مجموعة من الثنائيات. كذلك من الخصائص الاهتمام بطريقة تركيب النص الأدبي والبحث في علاقات عناصره وأجزائه. كذلك الكشف عن خصائص النص الأدبي. وكذلك نجد أن من ضمن الخصائص اعتبار النص كيانا مستقلا، بالإضافة إلى التعامل المباشر مع لغة النص الأدبي في مستوياتها المختلفة، بمعنى مستوى الصوت، مستوى التركيب، مستوى المعجم، مستوى الدلالة إلى غير ذلك. إذا هذه مجموعة من الخصائص. طبعا أنت لست مطالبا بأنك تخرج جميع الخصائص مثلا اللي هي مذكورة عندك في النص، ولكن على الأقل حاول تعطي واحد 3 حتى 4 ديال الأمثلة مثلا على هذه الخصائص. ثم بعد ذلك كنحاولوا ننتقلوا لحاجة أخرى المتعلقة بالطريقة المعتمدة في بناء النص، وكذلك الأساليب الحجاجية المعتمدة في عرض ومقاربة هذه القضية وعناصرها. نقول مثلا ومن أجل تقريب المنهج البنيوي من القارئ والمتلقي اعتمد الكاتب أو الناقد على أساليب وطرائق عرض مختلفة، لعل أهمها مثلا وكنحاول نفصلها. مثلا أهم طريقة هي طريقة الاستنباط، وذلك من خلال التدرج في طرح الفكرة ومناقشتها من العام إلى الخاص، حيث قدم الكاتب بمعنى بمقدمة عامة، بمعنى حاول يعطينا واحد مقدمة عامة في البداية عرف فيها بطبيعة المقاربة البنيوية للنصوص، ثم انتقل بعد ذلك في مرحلة العرض ديالو لعرض أبرز وأهم خصائص ومرتكزات المنهج البنيوي في مقاربة النصوص الأدبية، ثم حاول يختم لنا النص ديالو في الأخير بالتأكيد على تميز المنهج البنيوي بمنظوره وطرائقه الخاصة في اكتشاف خصوصيات النص الأدبي. ومن الطرائق أيضا المعتمدة في بناء وعرض مضامين هذا النص طريقة التعريف، كما في تعريفه مثلا للمنهج البنيوي في الفقرة الأولى، حيث يقول المنهج البنيوي هو منهج يرمي إلى تقديم قراءة علمية منضبطة للنص الأدبي. التعريف طبعا غتلقاه في بداية الفقرة الأولى من النص. ومن الطرائق كذلك المعتمدة طريقة المقارنة، حيث قارن بين التحليل البنيوي للنصوص الأدبية وبين التحليل السياقي أو ما يسمى بالمناهج النقدية الأخرى مثل المنهج الاجتماعي والمنهج التاريخي وكذلك النفسي التي تدرس مثلا الأعمال الأدبية والنصوص الأدبية انطلاقا من سياقات خارجية. ومن الطرائق كذلك طريقة الاستشهاد، وذلك من خلال استشهاده ببعض النقاد البنيويين أمثال مثلا فرديناند دي سوسير. ثم غنتقلوا لبعض العناصر ديال الاتساق اللي مثلا كانت سبب في بناء وتماسك أجزاء النص. طبعا هذه العناصر ديال الاتساق قد تطلب وقد لا تطلب، لكن مزيان أنك تشير لها. إذا نقول مثلا وحتى يحقق الكاتب الاتساق المطلوب لأجزاء النص وفقراته المتتابعة، فإنه حرص على توظيف مجموعة من العناصر الاتساقية كالإحالة بنوعيها المقالية والمقامية، وكنعطي أمثلة على كل نوع. مثلا بالنسبة للإحالة المقالية اللي هي الإحالة النصية تتحدد في استعمال الكاتب لبعض الضمائر مثلا، وكتعطي أمثلة على الضمائر مثلا تمكنهم أنها وبنيتها، وكذلك الضمير المنفصل هي، وكذلك أسماء الإشارة أو الموصول. كذلك نقول مثلا ولذلك، كيقول كذلك في النص هذه الصفة، يقول هذا المنهج، ومن ثم اسم إشارة إلى مكان. ميزان. أما الإحالة المقامية اللي هي كتحيل على شي حاجة خارج النص فتبرز في النص أكثر في إحالة الكاتب على بعض رواد هذا المنهج مثل مثلا فرديناند دي سوسير. إذا من اللي حالنا على هذا العالم السويسري يعتبر ذلك إحالة مقامية سياقية. كما أحال كذلك على مقاربات ومناهج نقدية أخرى كالمنهج الاجتماعي والنفسي. وكذلك إلى جانب الإحالة اعتمد عنصرا آخر من عناصر الاتساق اللي هو الربط أو ما يسمى بالروابط اللغوية بمختلف أشكالها وألوانها. إذ نجد مثلا الربط التماثلي مثلا حينما استعمل الواو واو العطف وكذلك الفاء، وكذلك عبارة كما أنه. والربط الآخر اللي هو الربط العكسي في قوله مثلا بل يبحث على عكس بل يسعى، وكذا الربط الزمني والسببي من خلال اعتماد العبارة التالية مثلا ومن ثم ولذلك ولهذا إلى غير ذلك. وإلى جانب هذه العناصر نجد الكاتب قد اعتمد أسلوبا لغويا يطبع الخبر والتقرير. هنا كنشير إلى طبيعة الأسلوب اللغوي وكذلك طبيعة اللغة. إذن إلى جانب هذه العناصر نجد الكاتب قد اعتمد أسلوبا لغويا يطبع الخبر والتقرير رغبة منه في تعزيز بناء النص وإيصال الفكرة للمتلقي بشكل واضح وسلس.
وأما لغة النص فتقريرية هي الأخرى، تعتمد المباشرة في طرح الأفكار وتبتعد عن الإيحائية والاستعمالات البلاغية الانزياحية، وتميل أكثر إلى اللغة الواصفة ذات طبيعة علمية تنسجم طبيعة الموضوع، حيث الإكثار طبعا من المصطلحات العلمية المنتمية للمنهج البنيوي. مثلا نجد مصطلح البنية، البنيويون، نجد العلاقات المتشابكة، نجد الأزواج المتقابلة، نجد كذلك التحليل البنيوي. لماذا هذه الأمور أو هذه اللغة بهذا الشكل؟ لأن الغرض هو تقريب هذه الاستعمالات من القارئ ودفعه إلى الاشتغال على هذا المنهج أو بهذا المنهج. ثم كنوصلوا للمرحلة الأخيرة اللي هي الخاتمة، والخاتمة كما قلنا كنحاولوا نلخصوا فيها النتائج اللي تناولناها في مرحلة العرض، ثم بعد ذلك كنحاولوا نناقشوا القولة اللي تعطت لنا، وكنحاولوا نبديو الرأي الشخصي ديالنا. نقول مثلا وتأسيسا على ما سبق، أخلص إلى القول إن المنهج البنيوي يعتمد في دراسة النصوص الأدبية على إبعاد كل العناصر الخارجية، ويتعامل مع النص باعتباره بنية لغوية معزولة ومستقلة، ويقاربها يعني هذه النصوص الأدبية وفق لائحة من المفاهيم ذات الإطار المرجعي البنيوي، مثلا البنية، التركيب، التحليل البنيوي، الدلالة، المستوى التركيبي، المستوى الصوتي، الإيقاعي إلى غير ذلك من المصطلحات. وقد وجدنا بأن الناقد قد اعتمد مجموعة من الآليات والأدوات، هنا كنشير إشارة إلى الوسائل المعتمدة في بناء النص التي ضمنت للنص تماسكه وتناسق أفكاره، كالإحالة مثلا والربط والتكرار، علاوة على بنية حجاجية قائمة على التدرج في معالجة الموضوع بشكل ينسجم مع تطلعاتنا نحن القراء. من بعد كنحاول ندير واحد المناقشة بسيطة جدا للقولة اللي تعطت لنا. مثلا نقول وأما بخصوص مناقشة قول الكاتب، وهنا كنجيب القولة طبعا اللي تعطت للمناقشة. مثلا القولة هي النقد البنيوي يتجنب أحكام القيمة على النص الأدبي، بمعنى لا يحكم عليه حكم قيمة، كما أنه لا يرمي إلى تفسير العمل الأدبي وتعرف الواقع فيه، بمعنى لا يدرس مثلا العمل الأدبي من أجل الكشف عن الواقع. إذا من أجل المناقشة أقول مثلا من المعلوم أن المنهج البنيوي يسعى إلى الكشف عن خصائص العمل الأدبي وأبعاده الفنية والجمالية، ولا يهمه الحكم عليه بالجودة أو الرداءة، فهو يدرس الأدب للأدب ويبحث عن أدبية الأدب، ومن ثم لا يلتفت لا من قريب ولا من بعيد إلى إصدار أحكام قيمة على العمل الأدبي، عكس ما تنهجه مثلا بعض المناهج الأخرى. إذا هنا من أجل عقد مقارنة حتى يتضح مثلا صحة هذه الفكرة أو هذه القضية نطرحها مثلا في هذه القولة، نقوم مثلا بعقد مقارنة بين هذا المنهج البنيوي وبين بقية المناهج الأخرى التي مثلا تصدر أحكام قيمة على العمل الأدبي بناء على مثلا تأثيره في المحيط الاجتماعي أو في التقلبات التاريخية مثلا أو السياسية، أو مثلا العكس تأثره بهذه الظروف وهذه التقلبات. إذا نقول مثلا عكس ما تنهجه بعض المناهج الأخرى من استحسان بعض الأعمال الأدبية واستقباحها بناء على معطيات خارجية أو بناء على قوة تأثير هذا العمل الأدبي في القارئ. إذا هنا باش نختم المناقشة وندخل إبداء الرأي الشخصي أقول مثلا ولعل هذا يعني هذه المسألة ما يعطي الضوء الأخضر لبعض النقاد لتفضيل المنهج البنيوي والاشتغال به على المناهج النقدية الأخرى. ومن وجهة نظري هنا كنعطي الرأي الشخصي ديالي أنا في هذه القضية، كأقول مثلا أرى أن الحكم على قدرة المنهج البنيوي على تعويض بقية المناهج الأخرى سيظل صعبا علينا، خاصة إذا ما علمنا أن الأدب كائن حي يتأثر ويؤثر في غيره كباقي الكائنات الحية الأخرى. إذا باش نقول مثلا المنهج البنيوي راح يحسن من المناهج النقدية الأخرى كالمنهج النفسي والتاريخي والاجتماعي وغيرهم، هي مسألة جد صعبة. لماذا؟ لأن الأعمال الأدبية كائنات حية تتأثر وتتطور مع مرور الوقت، وطبعا هذا ما يترك الباب مفتوحا أمامنا للبحث عن منهج نقدي يستطيع التوفيق بين العناصر الداخلية للنص والسياقات الخارجية له وفي عملية تحليل ودراسة النصوص الأدبية. وهذا الشيء طبعا هو اللي حدث، هو اللي وقع. نجد مثلا أن أحد النقاد استطاع أن يجمع أو أن يدمج على الأقل بين المنهج الاجتماعي وبين المنهج البنيوي، فأنتج ما يسمى بالمنهج البنيوي التكويني. إذا هذا غير نموذج طبعا للتحليل، وأي واحد مثلا ممكن يحلل أي نص بطريقته الخاصة وبتعبيره الخاص، فقط الأهم هو أنك تحترم التصميم المنهجي لكتابة الموضوع، وكذلك تحترم العناصر الأساسية لكل خطوة من هذه الخطوات المنهجية. العناصر الأساسية في المقدمة، العناصر الأساسية للعرض، العناصر الأساسية للخاتمة.
إذا حتى لا نطيل عليكم نشكركم في النهاية على حسن المتابعة والإصغاء، ونتمنى لكم التوفيق والنجاح، وندعوكم مجددا إلى مزيد من التفاعل من خلال الضغط على زر الإعجاب وكذلك التعليقات المحفزة. ومن لم يشترك بعد معنا ندعوه إلى الضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو، وكذلك تفعيل زر الجرس لكي يتوصل بجديد الدروس المحملة على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.